يا رب يا رب نصرك الذي وعدتنا. يا شباب يا شباب، الاعلام مبنى.